السلام عليكم غزالات ديالي، كيف نتوما؟ مزيانين بخير؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير، وكنلقاكم في فيديو في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. وهنا غادي نبدا معكم vlog ديالي من الليلة ديال الخميس، وان شاء الله ناويين نكملوا معكم غدا الى كتاب الجمعة. غادي نمشيو كاملين بينا معروضين عند الام ديالي نتغداو، فمرحبا بكم كاملين بكم. المهم بقاو مع الفيديو. هنا كانت الساعة معطلة شوية، كنا عملنا كاسكروط انا والزوج الكريم. ايوا صافي، نتوما عارفين ما يمكنش الولاد الصغار غادي يبقاو من كاسكروط، ضروري غادي نعمل لهم العشاء ديالهم. حنا ما كنزيدوش نتعشاو، كناكلو غير شي حاجة خفيفة، وهما ضروري كنعمل لهم العشاء ديالهم. نتوما عارفين ندخلوا لهم شوية ديال الخضرة، شوية ديال الحوت. المهم كل مرة وكيفاش، كل نهار ونهار، الحمد لله. مناسبة كنبغي نشكركم بزاف على التفاعل ديالكم، كنبغي نقول لكم شكرا من القلب. ما كتعرفوا انا عاد باديه في القناة، ما كنتش متوقعه نهائيا يوصل لي الفيديو لذاك العدد ديال المشاهدة. هادشي كامل بالفضل ديالكم نتوما. ما كرهتش صراحة نبقى نشوفكم دائما متفاعلين معايا في التعليقات، في les j'aime ديالكم والاشتراك. بزاف منكم عجبهم الفيديو اللي نزلت ديال الجولة في صالون، وان شاء الله الا بقى التفاعل هكذا مستمر غادي نوعدكم باش ننزل لكم فيديو اخر في جولة في ال séjour، وان شاء الله علاش لا نعمل لكم جولة كاملة في الدار ديالي والمطبخ. نتوما هادشي انا عارفه كيعجبكم بزاف، حتى انا صراحة كيعجبني نشوف هاد الفيديوهات. نتوما ما عليكم غير التفاعل وانا معكم. فهنا غادي نشارك معكم هاد ال pack هذا، صراحة الثمن ديالو هو 120 درهم. غادي نقول لكم شنو كيجي فيه، وانتم قولوا لي في التعليقات اشنو بالكم، واش الثمن هو هو اولا ناقص شوية. اما بالنسبة للوزن ديال كل حاجة راه ما عارفه انا صراحة، نتوما عينكم ميزانكم شوفوا حكموا. بالنسبة لي انا جاني الثمن صراحة مناسب بحكم الغلا اللي كنشوفو مؤخرا، صراحة الله جاني الثمن مناسب، حيت لا مشيتي ديتي غير 100 درهم عند الجزار راه ما غاديش تجيب هادشي كامل. ديالي هنا غادي نقول لكم اصبحنا واصبح الملك لله. صباح الخير عليكم، جمعه مباركة. كنتمنى من الله يا ربي تدخل لكم هذه الجمعة بالصحة والعافية، واللي كيتمنى شي امنية الله يحققها له في القارب العاجل ان شاء الله يا رب. سبحان الله، النهار ديال الجمعة كتكون فيه واحد الطاقة ايجابية زايدة على باقي الايام ديال السيمانة كاملة، حيت كتهرس فيها بالنسبة لي الروتين. نتوما كتعرفوا نهار ديال الجمعة دائما انا كنسالي الشغل ديالي في الدار، كنمشي نتغدى مع الام ديالي. ايوا صافي، بعض المرات كنبات معاها، كنجي حتى لغدا السبت، وبعض المرات كنجي في العشية ديال الجمعة بالليل. مرة كيعجبني نجلس مع الوالدين مع الخوت، حتى هما كيشوفوا ولادي كيكونوا موحشينهم بزاف. فهنا غادي نسالي الشغل ديالي كامل ديال الدار. كيف ما قلت لكم كيعجبني ملي نرجع نجبر الدار ديالي فيها واحد الريحة غزاله ديال النقاوه وكلشي مجموع، باش كندخل نيشان كنرتاح، كنعس ولادي، كنعس انا مرتاحة. اما لا دخلت الدار عندي كاملة مرونة ما كنكونش مرتاحة، ما نكذبش عليكم، كيبقى فيا ديك الهوس انني نوض نجمع واخا كنكون عيانه وخصني ننعس. فهاد الشيء اللي طلع. ديالي حنا رجعنا معاكم من بعد ما وصلنا عندها. صراحة الله وقع واحد موقف كيضحك بزاف. دائما سبحان الله هي كتعمل كسيكسو. هاد الجمعة هادي بالضبط اللي انا كنصور فيها ال vlog ما عملاتوش. كيف ما قلت لكم راه النهار ديال الجمعة كيكون فحال شي غير نيشان، راه كلشي كيكون ساد، يعني الا بغيتي تسخر شي حاجة باش تعمل الاكلة بحال هيدا راه خصك ضروري نهار ديال الخميس تسخر بالعشيه كيكون السوق. صافي كتجيب الخضيره كاملة اللي خصك باش نهار الجمعة ان شاء الله كتفيق كلشي عندك في الدار. صافي كتكون عواله عليه. هنا قلنا غادي نعدلوه باش ما كان داكشي اللي كاين في الدار غادي نعدلوه. واخا ما كانتش الخضيره كاملة صراحة والله الا طلع بنين، ما شهيتكم فيها بنات. داك اللحيمه تبارك الله طلقات البنه ديالها فيه ما شاء الله. والله سبحان الله بعض المرات الحاجة د الزربه كتطلع احسن من هذيك اللي كتعمل التاويل ديالها. هذه سبحان الله عن تجربه، دائما الحاجة اللي كتعدلها هكذا غير بالزربه كتطلع غزاله، الحاجة اللي كتعملها بالتاويل وبالشهوه سبحان الله كيجي فيها شي عكس. صافي هنا غادي تكون جات الوقيته اللي غادي نمشي بحالي. جا الزوج الكريم من ما قسم الله. بالنسبة للناس اللي كيصوموا كنبغي نقول لكم الله يتقبل منا ومنكم، الله يجعله صيام مقبول واجر محسوب عند الله ان شاء الله يا ربي. بنات كنبغي نقول لكم شكرا بزاف على المشاهدة ديالكم الفيديو اللي وصل حتى لهنايا. ما تنساوش تخليو لي like ديالكم والتعليقات وتشتركوا معايا في القناة. ان شاء الله فيديو جديد، والسلام عليكم.